السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل حلا الأوريو البارد ب3 مكونات فقط بطعم كتير طيب بطريقة كتير سهلة. بيلزملنا 750 مللتر أو 3 أكواب من كريمة الخفق السائلة، يعني مثل هيدي العلبة ونص علبة تانية كمان. الكريمة لازم تكون باردة كتير حتى تخفق معنا بشكل سريع وتشد بشكل منيح. منبلش خفق، بتاخد وقت تقريبا من 4 دقايق ل 5 دقايق أو حسب حتى تشد عندكم توصل للقوام المطلوب. واللي بالعادة بتعذبوا الكريمة حتى تشد معه يبرد الوعاء اللي بده يخفق فيه، كمان بصير بيتسرع الوقت حتى توصل الكريمة للقوام المطلوب. بدي ضيف عليهم 9 حبات جبنة كريمي. ما فينا نستعمل جبنة المثلثات المالح، بدنا نستعمل هيدا النوع. فيكن تستعملوا أي نوع بدكن إياه، أنا بهيدي الوصفة عم بستعمل هيدا النوع. بدنا نخفقه، لازم تكون الجبنة لينة بحرارة الغرفة حتى ما كتير تعذبنا، لأنه هي من دون شي أول شي شوي بتعذب بس بعدين بتلين، فما بدنا إياها تكون باردة. شوي شوي هي لحالها حتلين وحتاخد معنا قوام منيح. بنضيف عليها شوية كريمة من اللي خفقناهن، كمان بتصير لينة أكتر، بيمتزجوا بشكل أسهل. بس نوصل للقوام المطلوب بنضيفها على الكريمة المخفوقة وبدنا نخلطهم سوا بشكل منيح حتى يمتزجوا بشكل كامل. الكريمة لازم تشد عنا، ما تتركوها رخوة لأنه بتصير بعدين الطبقات ما بتمسك على بعضها. بدنا اياها تكون شادة وماسكة بهيدا الشكل. وهلأ بالصينية اللي عم نستخدمها بدنا نبلش نحط الطبقات. بنبدأ بطبقة أوريو. عم بستعمل هون بكل طبقة 4 أكياس أوريو صغار. قطع الأوريو مثل ما هن عم حطهم، ما غمستهم بحليب ولا بأي شي، مثل ما هن من الكيس بنفتحهم بنحطهم، لأنه هن حيطروا أكتر، حياخدوا طراوة مع الكريمة بس نحطهم بالبراد. على قد ما هي بسيطة على قد ما فعلا كتير كتير طيبة، بس حتتذوقوها لأنه الأوريو حياخد قوام كتير حلو، حيضل محافظ على قوامه بس حيصير قطرة كتير، حيعطي طعم طيب جوا الحلا. وهيك حطينا أول طبقة من الأوريو فوقها طبقة من الكريمة، وزعناها بشكل متساوي. بنرجع منعيد نفس الخطوات، بنحط طبقة من الأوريو وبنرجع كمان فوقها طبقة من الكريمة. أنا هون عم بعمل 3 طبقات من الأوريو. طبعا إذا أنتم ما بدكم تستخدموا هالقد طبقات بدكم أقل، فيكم تعملوا طبقتين بس بتخففوا شوي كمية الكريمة ما تطلع كتير كتير عليها. وهيك عم نكرر نفس الخطوات. بدنا نوزع الكريمة بشكل منيح، لازم تكون متوزعة بتساوي، وكمان تأكدوا انها توزعت منيح على الأطراف. وهلأ عم نحط الطبقة الثالثة من الأوريو بنفس الشكل. كل طبقة عم حط عليها 4 أكياس. طبعا انتو حسب حجم الصينية أو القالب اللي عم تستعملوه ممكن تحتاجوا عدد أوريو أقل، وممكن تعملوا طبقات كمان أقل. بس مثل ما قلت إذا طبقات أقل خففوا كمية الكريمة، يعني فيكم تكتفوا بعلبة 500 ملي بس، يعني كوبين من كريمة الخفق إذا بس حتعملوا طبقتين من الأوريو. وهيك لنوصل لآخر طبقة منوزعها بنفس الشكل. مثل ما شايفين أبدا ما بتاخد وقت بالتحضير وما بتاخد تعب بالمرة. وللتزيين حطيت كيس أوريو بكيس نايلون وفتفته بأي مضقة أو أي أداة عندكم تنفع، لأنه تفتفتوه خشن بهيدا الشكل. وزينت فيه، ما عملته بالماكينة لأنه أنا بدي إياه خشن بهيدا الشكل، كتير بيطلع حلو بس يتزين بحبات خشنة وتكون شوية سميكة. وهيك بنكون خلصنا الحلا ب3 مكونات بوقت كتير سريع، صار جاهز معنا. هلأ بدنا نفوته على البراد أقل شي 4 ساعات، إذا قادرين أكتر بيكون أفضل، وإذا بدكم تركوه ليلة كاملة. وهلأ بعد التبريد صار جاهز للتقديم. فعلا هالحلا قوامه كتير كريمي وخفيف وطعمه كتير كتير طيب. الكريمة والجبنة كتير خفيفين وطيبين بالتم، مع قطع الأوريو اللي محافظين على قوامهم بس كمان أخدوا طراوة خفيفة من الكريمة، حيعطي مزيج جدا رائع وطعم كتير طيبة. هلأ هيدا القوام من البراد. إذا بدكن يا شادد أكتر منفوته على الفريزر لمدة ساعة كاملة، بيصير عنا بهيدا القوام، بيكون مجمد أكتر على بعضه وشادد أكتر، فحسب الرغبة انتو القوام اللي بتحبوه بتصيروا بتقدموا فيه. وأنا بفضل تحطوه بالفريزر شوي لأنه هو قوامه خفيف كرمال يتسهل عليكم بالتقديم. بس بدكم تقدموه بالصحون حطوه بالفريزر تقريبا ساعة أو حتى تحسوه شد معكم شوي، هيك بيتسهل عليكم بالتقديم أكتر، لأنه هيدا الحلا قوامه كريمي أكتر من ما أنه يكون شادد مثل التشيز كيك.
فهيك كريمي وكتير خفيف، والقطع هيك بتكون عنا ما بتتقطع بشكل كتير متناسق، حتكون هيك خفيفة وكريمية، وهيدا الشي اللي بيميزه، حيعطيه طعم كتير طيب كمان. هيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.